شو هي؟ خلص خذ. طب مو على ماسك بايدي عم يشاركوني. بعدين خلينا نتحرك نروح ونيجي، كثير حلوة الرياضة. ها؟ مين بدي يشيل معي؟ وليه انت هو؟ قوموا معي يلا يلا، ليش شوف يلا، حتى الكلب بدك تشتغل. روحوا يلا يلا شوف، ليه ما عم تساعدونا؟ ليه ما عم تساعدونا؟ Okay. الولد ازعب هذا الولد. لا خدي انت هاي اعطيها هذول. استنى، روحي انت اول، استنى بيمشوا مع بعض تقول توب. طيب روح انت، روح يلا استني. انا الفكرة مشان يتعلموا انه هيك يشاركوا. يلا بابا جو يلا. شو رافع عن اجره هذا عم يشطف الدرج. يلا شطورين، يلا يلا يا حلوين، يلا يا حلوين انتو، برافو عليكم، برافو برافو. صفقوا لبعض، يلا صفقوا، صفقوا لبعض. شعيبياتي الحلوين هدول شعيبيات. شغل أريحة يوخاي، شغل أريحة، ما بيكمل يوم الجمعة معي أنا غير هيك. يا سلام يا سلام، أيوة هذا الشغل، هذا الشغل. وين الخبز؟ برافو الشطورة، خبطتوا ببعض كل هالبيت وكبروا وما عرفتوا. لا ماشي ما اشتغل، وقفت رجعت لورا. Okay فطورنا صار جاهز. تعالى. انا بحب هذا. بتحبي المامونية؟ اسمها مامونية هي. مامونية، قولي مامونية. نعمية؟ هذيك النعمية، هذيك غير شيء. نعمية شو كان اسمها؟ نعمية، نعمية. سمعان في اسمها عرفان شو هذا، اتذكر شو هي. مامونية. ما بطلع مع صعبة، صعبة. معمونية اللي كانت تطلع معي. معمونية؟ والله. أهلين أهلين معمونية. شو بدك؟ 16300 مرة قلت لهم لا تحطوا لي صحن قدامي، هذا الأكل ما بده تاكل من الصحن، من هاد بهاد تسكب هيك. ChatGPT ما جاي، صار معه شغله الزلمة، بس طلع عنده شغل خلص، نسيان عنده موعد الزلمة. فأنا إيش بدي بالمواعيد؟ أنا يوم الجمعة ما بعطي مواعيد، يوم الجمعة مواعيدي كلها full، أنا كلها للأكل. full full. كلها full، ناكل فول. شوي شوي. Okay بسم الله الرحمن الرحيم. وين؟ طلع ورا. يا عيني عليكم يا عيني. شوفوا لي، شوفوا لي هالمنظر، شوفوا لي يا اختي يا اختي. انا ان شاء الله ريته الف صحة وهنا مطرح ما يسري يمري بقلب كل واحد ظالم بيهري. والله perfect perfect ابن perfect يا اختي. ايوه نص نص. حبيبتي ممكن البصلات والنعناعات مشان احس بيوم الجمعة. يلا عم يعني بس انا باكل هيك. يلا. هنوش تعي دوقي، دوقي هاي، دوقي. ولا كلمة، ها ولا كلمة. يلا احكي مشان بدها مصاري. ما عم تعمل هيك، بدها مصاري. الله ليش باكل يا النسوان مصاري؟ شو بتحبوا تشرحوا جوازكم مصاري؟ هاي حياتي مليون وانطحي. خليني ياكل فول. شوفي دميك الصحن. رعبتيني. شوفي اعطيني هاي حيدوبه وينها؟ اسكبلها. لا عم تاكل شعبيات. لك كلي كلي الفول منيح. لك كثير. يحتوي على الهي. شو الهي؟ يحتوي على الهي، ما بعرف. هي الهي جديدة. اوه يا عمي لك. كنا بالشو اسمه صرنا بالهي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اختي. والله غير شكل الفولات عن جد. طلعوا الصحنة لهلا ما اكلته، علي ما علي صحنة ما اكلته. عمري البنت عم تاكل، عم ساعدها فيها. بابا عم تاكلوا لحالهم. يلا. بسم الله. ايوه هذا الحشي اللي ما بعده حشي. حركتها روحي والله حركتها. يلا بينا. هاي انزلي انزلي ست راسي انزلي. رجلي، معلش عادي عادي رواق. okay. شو؟ هلا انا كنت بعرف. ما اعطيتني معلقه. okay تعال، هاي تؤكل على مذهبين، تؤكل على جميع المذاهب. وين هي؟ لازم يكون ينجمع الحلو مع شوية ملوحة، لازم ينجمعوا مع بعضهم هدول، بيعملوا mix كتير طيب غير شكل. ناخذ هيك الجبنة، نيجي على القشطة لهون مع المامونية. بسم الله. صحتين يا روحي. ان شاء الله ريتو الف صحة. ما بحسسكم هيك بايام هيك سوري، بعيشكم اجواء كانه عايشين بسوريا. بسم الله. رحتي بس تيجي هيك قشعريرة معناتها الامور تمام. سلم ايدك على الفولات كثير طيبة. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيكم، فيكم جميعا. بس اطيب شيء هيك هدول شعبيات يوخاي اريحة. شو هاي طالع لها من هون؟ مثل صار مثل شكلها مثل السلحفاة. والله العظيم راس السلحفة من هون وهذا جسمها ما تشبه السلحفاة عن جد. امسكها هيك، نزلوها هيك بالمامونية، عرفتوا؟ صح. هذا شعبيات بالقشطة، شعبيات أريحة. خلص شعبيات للأدالبة، نحن بنعملهم بحلب، بس حتى لو عملناهم أطيب منهم فخلص شعبيات لأريحة، مو مثل بعض عالم يعني حلاوة الجبن بسرقوها وبلشوا، عرفتوا؟ تمام على خير. يعني نحن ما مثل بعض عالم، نحن جماعة نعترف. شوفي ريتش بكره بيعلق الكداين والله. ايه دي والله ثلاث اولاد هاي ما بنعرف اذا في رابع بكره هيك مع الايام. جوزتهم ثلاث كناين كلهم بيجوا بيساعدوكي، عرفتي؟ تلاقيهم هيك كل اسبوع اجوا عملوا لك نفضه. كل واحد يهتم ببيته، ما بدي مساعدة. لا يا عمري لا، كل واحد يهتم ببيته. لا يعني بيجوا بيطبخوا لنا، بجوز هيك طبخاتهم طيبة شغله. انا بطبخ لهم. ريتشو عم يحسب للمدى البعيد. نعم ما بقى الواحد يتجوز ابني ما بقى من هلا عم ليه يا اختي، الله لا يقدر يكون. الله يبعدنا. لانوش منيحة، بس هذا راح يكون عمي وحماتي. ريتشو راح يكون عمكم وحماتكم. لا وشو؟ يجوا كل اسبوع قالوا يحطوا حوالي. عم انا بمرق ريتشو ما بمرق والله العظيم. ما في، انا ما عندي مزح. متخيلين ريتشو وكناينه؟ يعني لو ما اجوا لعندي تلاقيني من 7 الصبح طالع لعندهم وحده وحده. فحصوا البيت عم يخربوا لابني شيء. الله كريم. يكون في خرابات عم بخربوا لابني، عم بشغلوا القضية. الله يخليهم ويفرح فيهم كلياتهم. امين امين يا رب. وحده بدها فستان اميرات، الثاني سك وموك وما بعرف شو، عارف شو قدامي لكم، عارف شو، طلعوا لي لفوق، طلعوا لي شوف، ايوه ضل انت رافع اجر ومنزل اجر، شو قصته هالولد ما بعرف. شو؟ شوفوا الحانونه بتنزل له لسنود عن اجره. بدك هدية؟ مشان شو هدية؟ شو المناسبة؟ شو الإنجاز اللي عملته لحتى أنا أكافئك عليه؟ شو في؟ ما عنده؟ هو هيك سوا؟ أه؟ لا. شو عمل؟ قولي لي. روح على المكتب، يلا روح على المكتب، يلا روح على المكتب، استناني بالمكتب. بابا عنده حلوية. ما بدك تروح على المكتب؟ ما بدك تروح على المكتب؟ سراء الحلوى لك، حتى ما عاد سرق حلوى. صار في candy عندي انا، هو ما بده يروح سنود. شو؟ في candy عند بابا. بدك؟ شو سنود؟ خذ candy. ما بده. راح. ضحكي عم يضحك. شو؟ هي بتعرفوا ميرا شو عم تقول لي؟ قالت لي سنود ما عنده العاب، اشتري له هديه، ما عنده هدايا، اشتري له هدايا. تعالوا لشوف، تعالوا لعندي، شو بدنا نعطيهم؟ ما عندي شيء هون. وأنا كمان. شو بدي اعطيكم؟ هدايا، اشوف شو عندي. طولوا بالكم، طولوا بالكم، هدول okay. طولوا لي بالكم. اها، انا في عندي هدول. أنا هدول ما بدنا. ماما تفضل. بدنا إياهم هدول. لا بابا بدنا هدول إياهم. لا، ما بيصير تتشرطوا، انا بضيفكم، ما بيصير. خدوا خدوا، لمين بدكم؟ بدي اخذ وحده. انا اخذ وحده؟ لا لا خلص. بعدين بيجوا احمد ايهم. يا عمي. انا اعطيهم. يا عمي. علاوي علاوي يا علاوي، شايفين؟ ميني. متعودين ياخذوا، ممكن يجوا عندي يوم الجمعة ميني. انا بعطيهم. ميني. ايه ما انا اسمها امينه، انت كل وحده هاي بتيجي لعنا بتضل تغيرك اسمها امينه. okay ان شاء الله. شوي شوي ماما، شوي شوي. هو صح. الورق.